الإصابة بالربو لا تعيق الفرد من ممارسة أنشطته وحياته الطبيعية، فبالتحكم بنوبات الربو وتجنب مهيجاتها وتناول الأدوية بانتظام يستطيع المصاب التمتع بحياة حيوية. سيطر على نوباتك وعيش مع الربو حياة طبيعية. مع تحيات وزارة الصحة.